يلا. نشوف ايش كبرها راح تسويها. تقدرين تلفيها باعي. تفتر هذه. اي عافية. ومنا ومنا. بس دير بالك ايدك. ها يما خلاص. يلا. بسم الله الرحمن الرحيم. لا. بعدها ما نبلش مو؟ اي. بلش. يلا بلش. عافية. اي. بسم الله الرحمن الرحيم. دير بالك ايدك. حلو، شنو رايك فيها؟ ادائها؟ حبيت. يا خربتها. تقريبا زين. بسم الله قبلته. هذا منه. ها فري فري. اي صارت ثقيلة. والله ثقيلة بعد ما عندك. هذا هو؟ اي. هاي تشوفون؟ تشوفون الشغل مالتها؟ هاي شعر بنات. لا صارت علم. باعوا؟ تشوفون يا جماعة. بعد ما يصير شيء قريبه عليها. بعد هو راح يجيبها هيك هنا بالجوانب. اي دير بالك، بعيدة بعيدة بعيدة. هي تنسحب ترى شوي. خذ ذاك خذ ذاك. حلو حلو. بعد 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 برا. يا ها اهم شيء ايدك بدون غش. بسم الله الرحمن الرحيم. فر فر ايدك فر. بعد ما تلحق. لا لا دير بالك ايدك، دير بالك. دير بالك. هذا الشكل الاخير. هذا الشكل الاخير؟ هاي بس اوقف خليها غش. انا الربحانه. اوكي. انا الربحانه. ايه. هذا الشكل الاخير. هسه عندنا شكلين. هاي شكل علوش الامير. هذا انتاج علوش وهذا انتاج بسمه اكبر. طبعا.